من البنوك بما في ذلك مجموعة جولدمان ساكس. من القاهرة ينضم إلينا عبد الرحمن الشويخ المحلل الاقتصادي الرياضي. أستاذ عبد الرحمن، لماذا تزداد المنافسة إذن على هذا النوع من الاستثمار؟ لعدة أسباب. أولها ربما لا يكون اقتصاديا بحتا، لأنه وفقا لكل ما يصدر من تقارير مالية الأندية الرياضية لا تكسب كثيرا، الأرباح ليست في المتناول كما يظن البعض، ولكن هو نوع من القوى الناعمة في المقام الأول لبعض الدول التي تتجه نحو شراء الأندية، ولبعض رجال الأعمال كنوع من نوع دعائي ترويجي لشركاتهم وأعمالهم. فلذلك دائما الطلب كبير على شراء الأندية، لأنها توفر كل الأنواع الدعائية والترويجية والقوى الناعمة والظهور الإعلامي والظهور التلفزيوني، فلها فوائد أكبر من مجرد الربح المالي الذي قد يتصوره البعض. ماذا حدث بالنسبة للطرف السعودي الذي كان يسأل عن الصفقة؟ الاتجاه السعودي نحو ملكية مانشستر يونايتد لم يكن ظاهرا بوضوح. حكم ملكية صندوق الاستثمارات العامة لنادي نيوكاسل كان يجب أن يكون هناك طرف آخر يتدخل للشراء مثلما حدث في العرض القطري، لكن لم يكن واضحا من ناحية المستثمرين السعوديين الراغبين في شراء النادي. كان الحديث فقط عن عدد من المستثمرين دخلوا سويا في تحالف لشراء النادي. لم يكن معروفا من هم هؤلاء المستثمرين، ويبدو أنه كان مجرد جس نبض أكثر منه عرض. لكن أستاذ عبد الرحمن، هناك اتجاه خليجي واضح للاستثمار في كرة القدم الأوروبية خاصة الإنجليزية، يعني هل هو استثمار ناجح يدر أرباحا أم أنه فقط من أجل الشعبية والنفوذ؟ مبدئيا الاستثمار الخليجي لا يتوقف فقط عند الدوري الإنجليزي، هناك اتجاه أكبر بالنمو والتمدد والدخول في دوري NBA للمحترفين الأمريكي خلال السنوات القادمة. لكن يبدو الدوري الإنجليزي هو نقطة الضوء والبقعة الكبيرة التي يستطيع من يريد التوهج الذهاب إليها. العالم كله يتابع الدوري الإنجليزي. مجرد مباراة شاهدنا مثلا مباراة أستون فيلا وأرسنال، كم المتابعة والشغف فيها والإثارة، وبالتالي الحديث بالكامل عن الدوري الإنجليزي. الدوري الإنجليزي فيه كل شيء، شهرة، عن الإثارة، عن الجنون، المتابعة الجماهيرية، الاهتمام في العالم أجمع بنقل المباريات، حتى الإيرادات التي تدخل من الدوري الإنجليزي فهي أكبر من الدول الأخرى في الدوريات الأخرى. لذا فالدوري الإنجليزي هو دايما الاتجاه إليه كبير. الدول الخليج لماذا تهتم أكثر بالدوري الإنجليزي؟ لأنها رأت في نجاح الكبير لتجربة مانشستر سيتي هي علامة لذلك. من خلالها ظهر نادي قوي، نادي بدأت شعبيته تنمو بشكل كبير من خلال التجربة الإماراتية في نادي مانشستر سيتي. خلال الفترة القليلة التي نجح صندوق الاستثمارات العامة السعودي فيها مع نيوكاسل والتطور الكبير للنادي، زائد أن هناك حالة من الاهتمام بالنادي وهناك مستقبل يبدو أفضل لنادي نيوكاسل في ظل وجود الاهتمام السعودي وملكية صندوق الاستثمارات العامة للنادي. وعلى ما يبدو أن التجربة القطرية في باريس سان جيرمان لم تكن أفضل شيء بالنسبة للجهاز القطر للاستثمار وبالنسبة لدولة قطر عموما. فيبدو أن الرغبة في التواجد في الدوري الإنجليزي وحتى الاستثمارات المصرية المتواجدة في شخص ناصف ساويرس مالك نادي أستون فيلا تبدو بشكل أفضل واضحة لمن يتابع الوضع الرياضي في العالم. لكن من هو الأقرب للاستحواذ على النادي الكبير من العرضين؟ هناك عرض ثالث بخلاف عرض جيم راتكليف وعرض الشيخ جاسم بن حمد، وهو عرض صندوق إليوت، صندوق التحوط الأمريكي إليوت الذي كان مالكا من قبل لنادي AC ميلان الإيطالي. ولكن يبدو أن الاتجاه داخل صندوق إليوت يذهب في أن الصندوق لديه رغبة فقط في تمويل بعض الديون لدى النادي أكثر منه من الاستحواذ على 100% من الأسهم. تعلمنا في الفترة
الفترة الأخيرة ومن خلال ما متابعتنا أن الأموال القطرية إذا تداخلت في أي شيء فإنها ستنجح. تلك القاعدة عرفناها من كأس العالم، عرفناها من التنظيم الكبير الذي شهده كأس العالم. فبالتالي أعتقد أن هناك قوة كبيرة من العرض القطري الذي تم الكشف عنه. فقط قيل أن العرض أنه خالي من الديون، ولكن ما يتردد أكثر أن هناك 1.2 مليار استرليني سيتم بها إعادة تهيئة وتطوير الأولد ترافورد وملاعب التدريب ومجتمع النادي بالكامل، بخلاف العرض المالي الذي ربما يصل إلى 5 ملايين استرليني، وسداد الديون التي على النادي التي تقدر بحوالي 515 مليون استرليني. كل هذه الأمور والرغبة الملحة لدى قطر في التواجد في الدوري الإنجليزي تجعل العرض أقوى من رغبة المحب للنادي جيم راتكليف الذي يظهر مع كل نادي كبير يتم بيعه. كان له تواجد خلال عرض تشيلسي قبل أن ينجح تود بويلي في الاستحواذ على النادي، ويبدو أنه لديه مساعي للشهرة من خلال هذه العروض أكثر منها رغبة الشراء، جدية الشراء. ربما القدرة المالية لدى قطر أكبر كثيرا من العرض الخاص بجيم راتكليف. فاصل قصير